النهارده يا جماعة حلقتنا مش على الأكل ولا الجمبري ولا أي حاجة. طبعا احنا عارفين الجمبري من قديم الأزل، فمش محتاجين إن حد يقول لكم حاجة عليه. أنا هتكلم عن مصيبة كبيرة جدا أكتر الناس مش عارفينها. مش بخصوص الجمبري، احنا عارفين إن الجمبري أشكاله متنوعة وأنواعه متنوعة وبيتحدد سعره على حسب النوع والحجم. احنا بنتكلم عن ده اللي اسمه الجمبري الكذاب، واللي هو فيه المصيبة الكبرى. بالله عليكم يا جماعة تبلغوا كل من تعرفوه عن المصيبة اللي احنا مش عارفينها عن الجمبري الكذاب، او ما يسمى به صراصير البحر، اللي هو ده. طبعا هو شبيه للجمبري، طبعا، بس هو مش جمبري. هو اسعاره بتبتدي من 10 ل40 جنيه او 50 او 60، ده لو في بطارخ. المشكلة مش في كده، المشكلة في المصيبة الكبرى اللي فيه. انا شفته قبل كده. طبعا انا من اسكندرية، فهو منتشر اكتر في اسكندرية. انا شفته كنت بقرف منه جدا، مش فاهمة ليه. كنت طول عمري قلبي اما بشوفه انا قلبي بيتقبض من ناحيته. ليه؟ مش فاهمة. وناس يقول لا ده بطعمه جميل، لغاية ما شفت فيديو كان على موقع جريدة معروفة. كان في سوق، في سوق سمك في أبو قير. وكانوا بيتكلموا عن واحد طبعا بيبيع جمبري وبيبيع هو صراصير البحر أو ما يسمى بالشيكال. ده كان بيقول عليه ان هو مفيد جدا، وبالذات فيه البطارخ، وانه فيه فوسفور اكتر من الجمبري. قلت ايه ده، معقوله؟ برغم الناس مش عارفين، وقعد يوصف وطعمه خرافه. بصراحه حسيت نفسي اقنعني، وللاسف وسبحان الله، انا لما شفت الراجل دوت البياع ده، انا حبيت اعمل سيرش واشوف فعلا يعني الجمبري اللي هو الشكال او صراصير البحر او الجمبري الكذاب كما يطلق عليه، هل فعلا كويس وفعلا وانه مجهول وانه فايدته عالية، بالذات النوع اللي فيه بطارخ اكتر من الجمبري اللي هو بيوصل ثمنه في الجامبو 300 جنيه. فانا قلت هشوف فعلا ولا ايه. واتفاجأت بالمصيبة الكبرى ان هو في مصايب لا تتخيلوها. بالله عليكم انشروا الفيديو ده او بلغوا المعلومة دي لكل من حواليكم، لان في ناس مخدوعة فيه وبيوصفوا اكلاته ووصفات ليه، وخصوصا منتشر جدا في الفترة الاخيرة. طبعا الكلام ده انا جايباه من موقع جورنال موثوق فيه جدا. بيقولوا ان اصبح الجمبري الكذاب او صراصير البحر حديث الاسفة يا جماعه، حديث السوشيال ميديا وجروبات ربات البيوت في الساعات الماضيه. وفعلا انتشر جدا يا جماعه، وخصوصا ان سعره رخيص، وده بيغري الناس. وقعدوا بقى يقولوا الناس كانت قلقانه منه متعرفوش كويس او مش منتشر زي دلوقتي، خصوصا في اسكندريه، وده المصيبه الكبرى. فالناس اضطروا بقى يجيبوه ويجيبوا له اكلات ووصفات وكده، فما يعرفوش المصيبة اللي هتيجي. وذلك بعد تأكيد الكتير ان سعره بيبتدي من 10 جنيه، بس طعمه بيشبه طعم الجمبري، وده فعلا. بس شوفوا اللي جاي. أضرار صراصير البحر. ما لا يعرفه الكثير ان الجمبري الكذاب احد المأكولات البحرية اللي بتشبه شكل الجمبري العادي فعلا، زي ما قلت لكم في الاول. اول صورتين دول كان جمبري، والصورتين اللي بعديه هو الجمبري الكذاب او الشيكال، او اللي هو اسمه اخطر صراصير البحر. بتشبه لحد كبير الجمبري، كما انه قريب جدا في المذاق وسعره اقل. ويعرف بالجمبري الكذاب ان هو باسم الشيكال او صراصير البحر. وفي ناس بيقولوا عليه الشيكارة، بس هي الشيكارة دي متحرفة من شيكال، ده مش موضوعنا. ويعتقد الكثير انه ليس ليه اضرار صحية. هيقولوا ده نوع من انواع الاسماك، ولا طبعا مش هيبقى فيه اضرار. بصوا بقى، الحقيقة بقى يا جماعة من اهل العلم، ان شيرين علي زكي رئيس لجنة السلامة الغذائية والمتابعة بالنقابة العامة للأطباء البيطريين أكدت إن النوع دوت ليه أضرار خطيرة جدا. وقالت شيرين زكي في منشور لها إن النوع دوت أسفة بيتغذى على القواقع، ومن ضمنها عوائل البلهارسيا. طبعا كلنا من صغرنا بنسمع عن البلهارسيا اللي كانت بتبقى في الترع وكده. دي بقى العوائل بتاعة البلهارسيا، يعني بتغذى على مصايب. وكمان بيتغذى على ايه؟ يرقات الحشرات المائية يا سيدي، والقشريات، والاسماك الصغيرة، وايضا صغار الضفادع يا عيني يا ليلي. وكذلك على النباتات المتحللة، يعني المتعفنة معنى اصح، والكائنات الدقيقة من بكتيريا وفطريات. يعني اكله بيتغذى ايه؟ على مصايب. بيتغذى على ايه؟ على القواقع، عوائل البلهارسيا،
يرقات الحشرات المائية، الأسماك الصغيرة، صغار الضفادع، وعلى النباتات المتحللة، والكائنات الدقيقة من بكتيريا وفطريات وطحالب، يعني كل حاجة بتغذى على مصايب. وأوضحت إن صراصير البحر بتحمل قدر كبير من البكتيريا، يعني بياكلوا بكتيريا وعناصر ثقيلة لبقايا المبيدات الناتجة من عمليات مكافحة الآفات بالأراضي الزراعية. وأشارت إن صرصار البحر لديه قدرة عالية على امتصاص تلك الملوثات من النيل، يعني يا ليلي، والمصارف، يعني سواء بيطلعوه من النيل أو موجود هنا في اسكندرية، من النيل والمصارف، رافضة أي مقارنة بينه وما بين الجمبري، عشان في ناس يقولك لا ده هو زي الجمبري بس الناس ما كانوش عارفين قيمته ومش عارفينه ومش مشهور، أهو ده فايدته أكبر. وأنا بقول لأي واحد بياع عارفين مصايبه وناكر، حسب الله ونعم الوكيل، لان انت بتنكر او بتغطي على اضرار ممكن تسيب الناس بالعيا، والناس مستويه خلقه فمش ناقصين. انت يا عم قول اللي فيه، واللي عايز يشتري وليه حريه الاختيار، واللي مش عايز يبقى هو اللي اختار، بس ما تقولش ده اكتر وطعمه زي الجمبري وتغري الناس وتقول له سعره رخيص. فهي قالت ان احنا بنرفض اي مقارنه بينه وما بين الجمبري. ومن هنا انا حبيت ان انا اوصل لكم المعلومه كامله اللي كل الناس ما كانوش يعرفوها. انا فعلا لما كنت بشوفه كنت بقرف منه جدا، وكنت بخاف والله، وكنت بقشعر منه جدا، كنت بخاف انه حاجه يعني جايه تخوفني، قرفانه، كنت قرفانه وبخاف، بس القرفه كانت اكتر، وما كنتش بشوفه زي الجمبري، يعني لا، الجمبري كنت لا حاجة تانية كده، بس فعلا كنت طول عمري بخاف منه وشاكة منه فعلا. بس الناس لما قعدوا يتكلموا كده ازاي، والبياعين ذات نفسهم منهم لله هم بيشكروا فيه، فطبعا الناس ما هتصدق، مش عارفين يجيبوا الجمبري فيجيبوا ده، وده بديله فايدة أعلى واللي وطبعا البياع بيجي يحلي سلعته. بس ده يا جماعة الصورة دي مش الجمبري الكذاب، ده الجمبري الحقيقي، وطبعا انتوا بتبقوا عارفينه شكله بيبقى فيه تقويصة شوية كده. اهو ده الجمبري العادي، طبعا اشكاله مختلفة، رصاصي، احمر، على حسب يعني، اهو فيه تقويصه كده شويه. انما بقى الصراصير البحر او الشكال بيبقى كده، تحس ان هو يعني بطوله كده مش متني ولا حاجه زي الجمبري العادي كده. ده الجمبري العادي، ده الشكال او الجمبري الكذاب او صراصير البحر. حتى اسمه مش رومانسي خالص. بصوا بتبقى كده وطالع من رفيع من عند الديل على كبير كده من ناحيه الراس، وفي منه الوان، ده معرفش ده مستوي ولا ايه. انا كنت بشوفه رصاصي كده وكنت بخاف منه، يعني ممكن كده ده يجريني شارع لو وقع في الارض ونزل ده انا. فهي دي معلومه كامله يا جماعه، حبيت ان انا اوصلها لكم. يا ريت تشيروا الفيديو لانه انتشر جدا، الناس بقت تاكله، وهيبقى في مصايب كتيره جدا جدا جدا، والناس ما تعرفش مصايبه لان هي بتاخد المعلومه بناء من مين؟ من البياعين اللي عايزين يحلوا بضاعتهم، وحسب الله ونعم الوكيل بيأذوا الناس مش عارفين، مش هاممهم حاجة، والناس مش عارفة حاجة وبتاخد، مش عارفين يجيبوا الجمبري ده فيجيبوا بديله والفايدة أعلى والسعر أوفر بكتير. فيا جماعة يا تاكلوا حاجة ضامنينها، يا إما تاكلوا بلاش، تاكلوا أسماك أهو، سمك بحر أو أي حاجة، بس ما تاكلوش حاجة وانتوا ما تعرفوش غير لما تدوروا كويس جدا. يعني انا لما دورت وعملت سيرش انا عرفت الفايدة بين يعني الفايدة الجمبري، وان مفيش اي مقارنة بينه وما بين الجمبري الكذاب. الكذاب في كل حاجة، في الفايدة وفي الطعم وفي القيمة الغذائية وفي كل حاجة، وحتى اسمه مش رومانسي خالص، صرصار البحر. اوعوا يا جماعة تاكلوا صرصار البحر، هكررها لكم كتير علشان اقرفكم واخوفكم، ويا ريت المعلومه توصل للجميع. امانه بالله عليكم تشيروا الفيديو علشان صحه الناس، ويا ريت تشيروا كمان المعلومه علشان ما تكتموش معلومه ممكن ناس تانية تتأذي والصحه مش مستحمله. الحمد لله، ربنا يستر، حسب الله ونعم الوكيل في اي واحد بيغش الناس، كل ده عشان يحقق ربح وبس.